المزمور المئة والسادس والسلاسون احمدوا الرب لأنه صالح لأن إلى الأبد رحمته احمدوا إله الآلهة لأن إلى الأبد رحمته احمدوا رب الأرباب لأن إلى الأبد رحمته الصانع العجائب العظام وحده لأن إلى الأبد رحمته الصانع السماوات بفهم لأن إلى الأبد رحمته الباسط الأرض على المياه لأن إلى الأبد رحمته الصانع أنوارا عظيمة لأن إلى الأبد رحمته الشمس لحكم النهار لأن إلى الأبد رحمته القمر والكواكب لحكم الليل لأن إلى الأبد رحمته الذي ضرب مصر مع أبكارها لأن إلى الأبد رحمته وأخرج إسرائيل من وسطهم لأن إلى الأبد رحمته بيد شديدة وضراع ممدودة لأن إلى الأبد رحمته الذي شق بحر سوف إلى شقق لأن إلى الأبد رحمته وعبر إسرائيل في وسطه لأن إلى الأبد رحمته ودفع فرعون وقوته في بحر سوف لأن إلى الأبد رحمته الذي سار بشعبه في البرية لأن إلى الأبد رحمته الذي ضرب ملوكا عظماء لأن إلى الأبد رحمته وقتل ملوكا عزاء لأن إلى الأبد رحمته سيحون ملك الأموريين لأن إلى الأبد رحمته وعوج ملك باشان لأن إلى الأبد رحمته وأعطى أرضهم ميراثا لأن إلى الأبد رحمته ميراثا لإسرائيل عبده لأن إلى الأبد رحمته الذي في مذلتنا ذكرنا لأن إلى الأبد رحمته ونجان من أعدائنا لأن إلى الأبد رحمته الذي يعطي خبزا لكل بشر لأن إلى الأبد رحمته حمدوا إله السماوات لأن إلى الأبد رحمته المزمور المئة والسابع والثلاثون على أنهار بابلا هناك جلسنا بكينا أيضا عندما تذكرنا سهيون على الصفصافي في وسطها علقنا أعوادنا لأنه هناك سألنا الذين سبونا كلام ترنيمة ومعذبون سألونا فرحا قائلين رنموا لنا من ترنيمات سهيون كيف نرنم ترنيمة الرب في أرض غريبة إن نسيتك يا أوروشليم تنسى يميني ليلتصق لساني بحنكي إن لم أذكرك إن لم أفضل أوروشليم على أعظم فرحي اذكر يا رب لبني آدوم يوم أوروشليم القائلين هدوا هدوا حتى إلى أساسها يا بنت بابل المخربة طوبى لمن يجازيك جزائك الذي جازيتنا طوبى لمن يمسك أطفالك ويضرب بهم الصخرطة المزمور المئة والثامن والثلاثون لداود أحمدك من كل قلبي قدام الآلهة أرنم لك أسجد في هيكل قدسك وأحمد اسمك على رحمتك وحقك لأنك قد عظمت كلمتك على كل اسمك في يوم دعوتك أجبتني شجعتني قوة في نفسي يحمدك يا رب كل ملوك الأرض إذا سمعوا كلمات فمك ويرنمون في طرق الرب لأن مجد الرب عظيم لأن الرب عال ويرى المتواضع أما المتكبر فيعرفه من بعيد إن سلكت في وسط الضيق تحييني على غضب أعدائي تمد يدك وتخلصني يمينك الرب يحامي عني يا رب رحمتك إلى الأبد عن أعمال يديك لا تتخلى المزمور المئة والتاسع والثلاثون لإمام المغنين لداود مزمور يا رب قد اختبرتني وعرفتني أنت عرفت جلوسي وقيامي فهمت فكري من بعيد مسلكي ومربضي ذريت وكل طرق عرفت لأنه ليس كلمة في لساني إلا وأنت يا رب عرفتها كلها من خلف ومن قدام حاصرتني وجعلت علي يدك عجيبة هذه المعرفة فوق ارتفعت لا أستطيعها أين أذهب من روحك ومن وجهك أين أهرب إن صعدت إلى السماوات فأنت هناك وإن فرشت في الهاوية فها أنت إن أخذت جناحي الصبح وسكنت في أقاص البحر فهناك أيضا تهديني يدك وتمسكني يمينك فقلت إنما الظلمة تغشاني فالليل يضيء حولي الظلمة أيضا لا تظلم لديك والليل مثل النهار يضيء كالظلمة هكذا النور لأنك أنت اقتنيت كليتي نسجتني في بطن أمي أحمدك من أجل أني قد امتزت عجبا عجيبة هي أعمالك ونفسي تعرف ذلك يقينا لم تختفي عنك عظامي حينما صنعت في الخفاء ورقمت في أعماق الأرض رأت عيناك أعضائي وفي سفرك كلها كتبت يوم تصورت إذ لم يكن واحد منها ما أكرم أفكارك يا الله عندي ما أكثر جملتها إن أحصها فهي أكثر من الرمل استيقظت وأنا بعد معك ليتك تقتل الأشرار يا الله فيا رجال الدماء ابعدوا عني الذين يكلمونك بالمكر ناطقين بالكذب هم أعداؤك ألا أبغد مبغديك يا رب وأمقط مقاوميك بغدا تاما أبغدتهم صاروا لي أعداء اختبرني يا الله واعرف قلبي امتحني واعرف أفكاري وانظر إن كان في طريق باطل واهدني طريقا أبدي المزمور المئة والأربعون لإمام المغنين مزمور لداود أنقذني يا رب من أهل الشر من رجل الظلم احفظني الذين يتفكرون بشرور في قلوبهم اليوم كله يجتمعون للقتال سنوا ألسنتهم كحية حمة الأفعوان تحت شفاههم احفظني يا رب من يد الشرير من رجل الظلم أنقذني الذين تفكروا في تعثير خطواتي أخفلي المستكبرون فخا وحبالا مدوا شبكة بجانب الطريق وضعوا لي أشراكا قلت قلت للرب أنت إلهي أصغي يا رب إلى صوت تضرعات يا رب السيد قوة خلاصي ظللت رأسي في يوم القتال لا تعطي يا رب شهوات الشرير لا تنجح مقاصده يترفعون أما رؤوس المحيطين بي فشقاء شفاههم يغطيهم ليسقط عليهم جمر ليسقط في النار وفي غمرات فلا يقوم رجل لسان لا يثبت في الأرض رجل الظلم يصيده الشر إلى هلاكه قد علمت أن الرب يجري حكما للمساكين وحقا للبائسين إنما الصديقون يحمدون اسمك المستقيمون يجلسون في حضرتك سفر الأمثال الفصل السلاثون كلام أجور إبن ياكتا من مسا قول الرجل لإيثئيل لإيثئيل وأكال إني أبلد من كل الناس وليس لي فهم إنسان وليس وليس لإيثئيل وليس لإيثئيل